ذاك الوقت كي يدخل دارها كي تربح السي ار بي يدخل فرحان لدارو. صدق كان يافي اون طونسيون في الجزائر في البلاد يافي اون طونسيون. نعم. شباب الوجداد سيتي ناس من عندها براتيكمون بلوس دو 8 مليون سوبورتور سور لالجيري كامل اترافيغ لالجيري هكذا. نتايا هذوك الناس كي تبعتوا ديجا افيك ان بون ريزولتا وفرحان. يا سيدي حسبتهم لنا. ها حسبتهم الانصار à l'époque ديزي 8 مليون de supporters هكذا. دوكا بالك يسون بلوس بالك يسون موان بالك كاين اللي توفى وكاين يعني في هذا الباب هذا رانا نقول لهم باللي on a déjà fait un ça on a réussi. et ben نعاودوا نولوا ما فيها والو ما فيها والو. même si on doit prendre conseil chez des gens اللي كانوا قبلنا حنا كيما يقولوا اون غوبرون فلومبو با دو بروبليم. حنا نروحوا عندهم هما يقولوا لنا هاو كيفاش درناها وكيفاش وحنا نديروا كيما داروا هما وعلاش لا. هذه هي سا دوموند با لي مويان سا دوموند ستادير لي مويان بيرسونيل تاعك هكذايا تروح وتكون دائما كيما كانوا اللي من قبل. علاش شباب الوجداد نهار تخلق كانوا الاموال ولا كانوا رجال كانت الناس تروح ديبلاسي وتجي. علاش اون بو روتروفي هاد الامور هادوما وكما يقولوا ان شاء الله يا ربي نتمناو هذه المطالب هذه تتحقق ان شاء الله ونعاودوا نولوا لا كاتيجوري جان تاعنا هذه اللي اوبليغاتوار ان شاء الله. خالد ديكيماش ندخل معك الى موضوع اخر. انت كنت على كل حال رفقه طاقم فني للمنتخب الوطني لاقل من 20 عاما. صدمتونا خالد يعني يعني قبل ما نصدبكم هذه الكلمه على كل حال يعني قبل ما نصدبكم انتم حنا ثاني كنا كما نقول لك طري تريست بارابول هذوك لي ريزولتا اللي كانوا وحنا ثاني سانسيرمون ما كناش نتوقعوا هذوك لي ريزولتا. مي لو فوتبول اللي انسي في ستادير باك سور لو كاري فير كما نقول لك ما كانش يا با ستادير با اون سيرتيتود. حنا سي بيان بريباري اون سي دوني لي مويان لا فيدراسيون نوز ا دوني تو لي مويان بوسيبل ايماجينير. مي لو جور جي كيما يقول لك كنا با ريبوندو بريزون. واش خص خالد في المنتخب الوطني؟ دائما نحكيو على التكوين، نحكيو على كاين الاتحاديه وفرت تقولوا اموال وفرت امكانيات. واش خص منتخب وطني اقل من 20 عاما بمدرب اجنبي فرنسي؟ نوبيلو قال انه سيصل بين الجزائر الى المحطه قبل النهائيه نصف النهائي من اجل الذهاب الى المونديال. واش خص المنتخب الوطني؟ يعني قبل ما نهضروا على المنتخب الوطني المنتخب الوطني من واش يتكون من لاعبين في الفرق. نعم. دونك الفرق هذوما ما عندهمش مراكز تكوين. باش تكون المنتخب الوطني يكون قوي لازم تكون كاع الفرق ولا دو موان لي زيكيب تاع ناسيونال 1 ولا لي زيكيب تاع المحترفين لازم يكون عندهم مركز تكوين. ستادير هما يديروا الخدمه وحنا اوطونك ستاف تكنيك نروحوا au niveau des clubs au niveau des centres de formation تاع لي كلوب سي دو لا لازم ناخذوا لي ميور جوور. خالد اسمح لي ديتو ولكن خذيتوهم اغلبهم من اكاديميه الفاف اللي هي اكاديميه الفاف. كيفاش تكون كاين ناس يهضر من اكاديميه هذا كي جا المدرب هذا نوبيلو دار كيما يقول لك لا في لو تور دالجيري. نعم. اون ابري اون ترونتين دو جوور من كاع لي زيكيب من بو بارتو خديناهم وقعدوا عند لا فيدراسيون. ستادير حنايا درنا فريق وطني ماشي فريق وطني ستادير اكاديميه تاع الفاف خديناها من جميع النوادي. جبنا من عنابه جبنا من سطيف جبنا من جي اس كا جبنا ان بو بارتو. درنا فريق هذاك الفريق في ستادير في 6 شهور قبل ما تبدا البطوله. نعم. قاعد في لا فيدراسيون يدرب حنا باش نربحوا التنسيق ما بين لي جوار. دونك ديجا هذوك لي جوار انا درنا اقتناء ماشي من الاكاديميه درنا ستادير لي ميور جوار تاع الجزائر جبناهم عندنا au نيفو لا فيدراسيون وبعدين زدنا لهم كيما فرحات كيما حدوش اللي كانوا يلعبوا في الفريق تاعهم في الصنف الاول اتحاد العاصمه بلوس كالكو زيميغري. اكزاكتومون. دونك ماشي دوك لو بروبليم لو كان هاد الفرق كاع الفرق عندهم دي سون دو فورماسيون حنا نوري با دو. يعني المشكله راهي في الفرق محصوره. نتائج المنتخب الوطني تتحملها الفرق هكذا؟ ماشي تتحملها الفرق تانيك يحللهم كيما يقولوا. دوك نتايا الفرق هما لي سينيور تاعهم ما عندهمش وين يدربوا كيفاش يزيدوا على روحهم مشكل يديروا. اسمح لي خالد هذه النقطه ما فهمتهاش. من يتحمل المسؤوليه يعني؟ كيف من يتحمل المسؤوليه؟ شكون يتحمل مسؤوليه الفرق؟ بصح الفريق الوطني المهمه تاعو ماشي التكوين. المهمه تاعو ياخذ احسن اللاعبين على المستوى الوطني. حنا خدينا احسن اللاعبين بصح هذا اللاعب كي تاخذوا نتايا من فريق ان جونيور باغ اكزومبل كي 18 ولا 19 يونطريني 3 ولا 4 فوا بار سيمين. نهار يونطريني نهار ما يونطرينيش نهار كاين تيرا نهار ما كانش. اليوم عنده دو بالون غدوه ما عندوش. هذا لو جوار هذا كيفاش تحبوا يتكون؟ دونك انت تجي تاخذوا انت تجي تاخذوا وهذا كيفاش تحب يكون يريفاليزي مع الغانا كي سون 2009 ils étaient champions du monde مع مصر صافي 4 ولا 5 هما يتفورماو
مع قد توجه لكم انتقادات، لماذا لم تاخذون اكاديميه بارادو مثلا اللي هي يقال ان نموذج، هل صحيح ذلك؟ انت راك قلت يقال هذا المدرب الفرنسي اللي كان عنده كما يقول كان كونترا اوبجيكتيف، لو كان صاب لي جوار تاع البارادو خير من هذوما اللي داهم كان يديهم هو، ولكنه اخفق الان، يقول لك انه ما دام النتائج تتحدث عن نفسها يعني اخفق في اختيار العناصر. ممكن هو ماشي هو بالنسبه ليه، احنا بالنسبه لنا خدينا لي ميور جوار كي بيس اكزيستي سو لو شامبيون ناسيونال. نعم صدير انت راك انت مدرب عندك ان كونترا اوبجيكتيف، سانسيرمون عندك كونترا اوبجيكتيف تتكاليفي لا كوب دي موند، تو نوفيل طون كونترا، تو تكاليفي با يحوزوك. انت وين راه الانتيري تدي اكس ولا ايكغيك؟ سانسيرمون حكيم انت بالنسبه لك تدي توجور لو ميور جوار. طبعا لي جوار تاع بارادو كيما داهم جوار بالنسبه ليه هي سون با اوسي بون كو هذوك اللي دا، تو سامبلومون ما كان حتى اشكال يعني. الان نوبيل ذهب، الان مهمتكم تبقى مستمره لانكم تابعين المديريه الفنيه الوطنيه. دونك في مشاريع يعني ممكن بيان سور. دوك كيما يقول لك الانسان، احنا دوك الانسان اشاك فوا كي لي ان ايشاك هكذايا لي جون نيفو لا فيدراسيون يفون تيري بروفي دو سا باش بور نو با ريفير سي يو دي بيتيز بور نو با لي ريفير لا بروشين فوا. والانسان من واش يتعلم توجور من الاخطاء، طبعا توجور من الاخطاء تاعو الانسان يتعلم، وتوجور من الاخفاق هذوم الانسان اللي يتعلم. سي كوم سا كون فافاسي. بصح حنا لو بروبليم نيميرو 1 ولا صدير حنايا ميم كي تنجح هكذا، حنا لوبجيكتيف نيميرو 1 تاع او نيفو لا فيدراسيون سي توجور اتر بيرفورمون او نيفو دي سينيور. حنا لوبجيكتيف تاع كاع هدايا سي بور في لا فيناليتي ان شاء الله نبعثوا دي جوار او نيفو ديك ناسيونال. نعم ياسين سلمي، صدمت يعني بالنتائج تاع الايفا؟ بطبيعه الحال بون النتائج تاع لي U20 كي تقول انت U20 il a 20 ans ça veut dire c'est un joueur senior. طبعا هذه الحاجه الاولى. ويقول لك ولا U20 ما عندوش باش يونطريني وما عندوش هذه، ça veut dire que هذا لو joueur il est pas complet soit techniquement soit tactiquement parce que à partir de 15 ans ما نقدروش نعلموا اللعاب كيفاش يكونترولي لا بال ولا واش يدير. à 15 ans on commence à le forger physiquement. طبعا هذه الحاجه الاولى. كي يقول لك خالد بليك في لي كلوب صافي دير سي ان بروبليم دو كلوب، هذه قضيه واضحه. نعم ماشي بروبليم تاع لا فيدراسيون. هيقول لهم كاع لي موان كاين، اون دو سبونسور، اون بوكو دارجون في لا فيدراسيون هكذا، راهم يهيئوا لهم كلش. كيفاش نحصل في لا فيدراسيون؟ نحصل في لي كلوب. اذا نعودوا لحدثنا يعني باختصار لشباب الوزداد، واش لازم يعني كحوصله، واش رايحين ديروا انتم كلاعبين قدامى، واش لازم باش تعاود ترجع شباب الوزداد زمان؟ حنا واش نقدروا نوفروا شباب الوزداد؟ نعم سيتادير نوتر اكسبيريونس اكيز. واش استفدنا من اكسبيريونس اكيز مع اللي كانوا معنا واللي قبلنا، هذا نقدروا عليها. نعم. باش نوفروا حنايا اموال ولا هادو ماشي من الصلاحيات تاعنا، مي حنا نقدروا نوفروا ليكسبيريونس. اون بو نقدروا دوني دي كونساي، نقدروا زعما نروحوا نشوفوا ان جوار انا اللي شفتو عجبني، يروح خالد يروح فلان الاخر يروح الاخر، كل واحد فينا يبريزونتي سون رابور على لادمينستراسيون، ومن بعد نشوفوا وين النقائص وين نو هذا ما با بزون بامور مهيكله. نعم خلاص ماشي انا خالد. نعم في نفس المنحى يعني انا بالنسبه لي يفوك مشروع رياضي وراء رجال كما يقول لك دي جون طري كريديبل، والناس اللي تعرف الفوتبول. و جو بونس كي يكونوا رجال هكذا كريديبل افيك ان بروجي سبورتيف اوتوماتيكمون لي مويان يفون فينير. بي ميم لو جوور كي تروح تلعب شغل لا كريديبيليتي دون بيرسون سي تري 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 امبورطون. جو بونس كو قبل من الدراهم فوك لي لا كريديبيليتي، باسكو انايا كي نتعامل معاك حكيم نعم وانت تثق فيا، كي نقول لك نعطيك دراهم على بالي بلي راح نعطيك، بصح كي ما تثقش فيا نقول لك نعطيك ملايير على بالك باللي ما كي ما نعطيكش ما تثقش فيا، دونك يفا يفوار ان بروبليم. دونك جو بونس كو il faut qu'il y ait des hommes avec un projet sportif. Je pense que le problème ان شاء الله تاع فريق الشباب ولازم يتريغلا باسكو لو سي ار بي ne peut pas rester comme ça. il faut que يجوز الفتره واحده اخرى، فتره تاع لي تيتر وفتره وين ستاتو تو معمر والناس تعيش وتريسبيري بهذه ليكيب هذه. خالد كيفاش حال الشباب الوزداد السابق و العضو في على كل حال الطاقم الفني لاقل من 20 عاما المنتخب الوطني؟ شكرا جزيلا لك. احنا نشكرك شكرا جزيلا. نلتقي معك فرص اخرى. ياسين سلمي شكرا جزيلا، نلتقي معك فرص اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا. الشكر موصول لكم انتم مشاهدينا الكرام وكل الفرقه